شباب لبنان المغترب لنحكي أكثر عن كأنه امبارح من 40 سنة رحت لأبعد حدود توصلت لهون. مشيت ما اطلعت وراي، كل ما حضر لبنان حضرت. هون عندي أصحاب، هون عندي ولادي وولادهم، هون كبرت وكبرت مصلحتي. ايه بس بشتاق، أكيد بشتاق. بنك بيروت معك لأبعد حدود.